وليدك يطيب للزوجة تاعو يعجبك؟ يا اعوذ بالله، اعوذ بالله، ما يعجبنيش الحال، ما يعجبنيش خلاص الحال. بلا فريت. لا والله لا، نسول ماما. دابا مثلا شي نهار دخلت الكوزينة ولقيتيني كنطيب المارشي الغدا. القمر يا مر، حبيبتي النظر يا مر. فلو والله حتى فلو فلو كيشطح. والله احسن فيديو هو هذا. راه وقيلا اول فيديو صورته في حياتي réaction، ولا ما اشوق على الثاني ولا الثالث. في 2021 تفرجت درت réaction على هذا الفيديو وباقي كيضحكني لدابا، راه ما يمكنش. دراري الصغار عالم. We listen and we don't judge. Sometimes when you have a booger, I feed it to you. Give him attitude. Say, You just slept for 3 hours. And you just. واعر والله حتى واعر. عارف شي حاجة في الاخر ماشي هي هذه، فهمتي؟ خونا داير بحال هكا. تخيل راسك تدخل طواليت عموميه تلقى راسك في يوتيوب داري. لا ما عطيكش دانون، فرملي بغات دانون. لا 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 تموتيني مشان الله. شحال كيواش هاد البنات هادو. عمرك كبرى بالشي لا لا ها لا جرب سير ابرمي سير سير على مزيان. هادي هادي. اش بالكم نتوما في هاد ال inDrive ديال الماطر، مزيانه ولا لا؟ قولوا لي في التعاليق. تخيل انا وليت تتسنى inDrive ولكن يكون موطور وتبقى تكابري معاه. ديت معايا الوالدة ال compétition، هكا كيفاش كتشجعني. الوالدة برافو، الله يرزقك يا وليدي، الله يقويك، الله يقويك ويخليك مركبي ويزيد مركبي. الامهات ولا شي حاجة كبيرة بزاف، ما تقدرش توصفهم اصاحبي، ما تقدرش توصف الحب ديال الوالدين للابناء ديالهم اصاحبي، سبحان الله العظيم. الناس واش هتكسب يا قال لي يا سوا واش يا ويلي، واش هذا يعني هذا جريندايزر. ويلي هذا هو الفيديو الاصلي، واش هذا جراندايزر؟ ناري على كاميرا خفيه كيم دايرة. راسي كيقول لي شي حاجة كتكسر بالضحك جاية، ما عرفتش شنو هي. شنو؟ ناري خرجت منه الروح اصاحبي، واه حشوم هادشي ماشي ضحك والله ما ضحك. هذاك باغي يعوم تما في حي الحوايج. ها ها كيفاش زعما كيسافر بحال فمو؟ هادي مالكم اصاحبي ساهله. Do you understand what I'm saying? Kiss me if yes. Am I pretty? Am I pretty? Kiss me if yes. ولد الحرام صريح بزاف. Benji, am I pretty? Kiss me am I pretty. Kiss me if yes. وشحال صريح هاد الكلب يا صاحبي، ما كيكذبش. قلت له بوسني الا كنت زوينه، هو يدور. بزاف ديال الناس من بعد ما حطيت داك الفيديو ديالي انا وصاحبتي كنقولوا بلي باش نتزوجوا نفس الراجل، قال لك لا هادشي راه ما يمكنش، هادشي راه مستحيل. انا جبت لكم صاحبتي وحده اخرى حتى هي عندها نفس التفكير، وهذه كاع دارت واحد الحركة اللي مستحيل شي بنت دير. غنخليها هي تهضر. انا مشيت عند الخطيب ديالي وقلت ليه شوف رحنا راه جوج الدريات صحابات ما كنتفرقوش، ما يمكنش ياخذني انا وصاحبتي وصاحبتي يخليهم بوحدهم. الله على تضحية، اقسم لكم بالله الدراري والبنات، هاد البنات يتفاهم الحياة وحق الله العلي العظيم. نتوما لا خاصني ناخذوا ليا بوحدي، لا عرفت من ليك بوحدك. اصلا كيخرج برا كيشوف العيالات. حنا اصلا كن حمزة اسكت، هاك نضحك الدريات، هاك نضحك، هاك نضحك. ديروا اللي بغيتو، اهم حاجة ديروها هي ديروا like و commentaire و subscribe. ملي غنوصل ل 100 K في يوتيوب مبقى لي والو، غنخرج في الشارع اي واحد جا عندي غنشرب له قهوة وعد، ولكن غير العشرة الاولين. وبقى فيا الحال. خيرات. ترى فيها غير حمل غزال غير اروي. قولها هادي. يا جا جا اللي تجي في الراس، جا اللي تجي في الراس، جا اللي تجي في الراس. والله ربي ما يسمح لك، انا قاعد نطلب كاع نمشي لا خير كاع. حشومه عليه والله، جا حشومه عليه. كيتسنى حتى يصيدو كياخذ. واش هادشي زعما حلال ولا حرام؟ ما عرفتش انا، بان لي هادشي حشومه فهمتيني. ولكن هاد الاوريوات اللي قتلوني بالضحك بالروج ولا ساعة. هربي يا ربي يا ربي يا ربي. شحال زين. علاقتك مع الله؟ كتير حلوة، كتير حلوة. تحكي يمكن مع أجمل الله. شيء بحياتي هو علاقتي مع الله. تحكي معه؟ أنا بحكي معه، بضحك معه، بسهر معه، ببكي معه، بغني معه. والله الا بغيت نهضر، ولكن هاد البقرة هادي هضرت صافي، خليني ساكت قبل ما نكمل. ناري يا صاحبي، من اخيب البلانات اللي يقدروا يوقعوا قدام البشرية الصاد، تكون واقف في شي مهرجان بحال نساو عليا هادشي هذا الصاد. شنو وقع البارح؟ والبارح لا بلاتي، البارح ولا البارح كنت في الرباط ياك، درت واحد المسرحية الصاد، راه ما يمكنش وشحال ديال الناس جاو وتفرجوا صحيح، ما يمكنش والله بزاف يا صاحبي. عرفتي ما عمري حسيت بالفخر بحال الفخر اللي حسيت به باش ساليت المسرحية، ودوك ال 200 واحد ولا ما عرفتش شحال كانوا تما بداو كيصفقوا بحال هكا. دخلوا عندي الانستغرام، القضية فيه طايحة بزاف فهمتيني. يلاه فتحت واحد ال compte جديد بالرجوله، دخلوا ليه وتفاعلوا معاه باش يطلع داك ال compte، حيت يلاه فتحته وما فيه حتى شي واحد. ولا بغيتو تدخلوا عندي الانستغرام ولا تيك توك راه بجوجهم نفس السمية حمزة الداولي. المهم علينا، كيبان لي هنا غادي نساليو الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد. Peace. او كتبوا لي شنو بغيتو في الفيديو الجاي.